روقي حبيبتي، روقي روقي، خلص بقى. تفضل. اشربي. صحتين صحتين. اسمعي مني، رح ادلك على طريقة مضمونة. بنحط لك نطفة من رجال تاني بدون ما يعرف زوجك. الهام خلينا نمشي. الله يوفق، من جابت هالحكي؟ أول مرة بحياتي بسمع هيك سمع. أنا اللي ما عم بفهم إنه شلون بدي غير اسمي، شو بدي أقول للعالم والناس؟ لازم تغيرين اسمك، وهالة بالتحديد. هالة آخر شيء كنت أتوقعه إني أروح على هيك أراني. ليش حبيبتي؟ آنسات المدارس ما هم بشر، يعني الطبيبات يزورونا. شلون يعني؟ يعني لازم تغيرين اسمك. أنا شايفته إنه ما في شغلة بتصعب عليه. إن شاء الله. يلا هالة خلينا نشوف هالخلفة العاطلة. خاطرك. مع السلامة. هالة. إيه.